تبلوا بالقليل من القليل، تبلوا بالقليل من القليل، وهي الزاد للسفر الطويل، وهي الزاد للسفر الطويل. تبلوا بالقليل من القليل، تبلوا بالقليل من القليل، تبلوا بالقليل من القليل، وهي الزاد للسفر الطويل، وهي الزاد للسفر الطويل. قليل وهي الزاد للسفر الطويل. تبلوا بالقليل من القليل، وهي الزاد للسفر الطويل، وهي الزاد